السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته. السلام عليك يا إمام الهدى والأروة الوثقى، ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك مضيت على ما مضى عليه آباؤك الطاهرون صلوات الله عليهم. لم تؤثر عمن على هدى، ولم تمل من حق إلى باطل، وأنك نصحت لله ولرسوله وأديت الأمانة، فجزاك الله عن الإسلام وأهله خير الجزاء. أتيتك بأبي وأمي زائرا عارفا بحقه، مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك، فاشفع لي عند ربك. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى، الإمام التقي النقي، وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى، الصديق الشهيد، صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة، كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك.